يا ولد، اليوم راح يجي الضابط. جاد عريفي. وين كنت؟ هسه سيدي بالحمام. بالحمام الوسخ، اقعد. خلي، العفو سيدي. راح يجي الضابط يسألك كم سؤال. ايش قد؟ نعم سيدي. ايش قد عمرك؟ 18. ايش قد خدمتك؟ سنتين. يا جاي ترمي من الصفحة، فهمت؟ واضح سيدي. شوف هاي فاهي. سيد عصفتي. اجى ضابط. عريف حيدر عباس، سيدي، حياك الله سيدي، اهلا وسهلا، السلام عليكم. عليكم السلام سيدي. عافية، عاشت ايدك ابني على عرفنك هذا سيدي. التنظيم. عرف نفسك. محمد وهاب، السرية الثانية سيدي. قد عمرك؟ 18. قد خدمتك؟ سنتين. على جاي ترمي؟ على الصفحتين سيدي. بارك الله بيك، بارك الله بيك. هذا شنو هذا؟ وين لاقيها؟ عرف نفسك. اجى الجندي الاول اكرم علي عيدان، هسه سيدي. قد عمرك؟ 18. لك هذا الراس مال 18، هذا بس راسك 24 سنة بي. هم مريض سيدي. وانا ما قلت لك انت مريض لو صاحي حتى تقول لي مريض. العفو سيدي. قد خدمتك؟ هسه سنتين. سنتين. على جاي ترمي؟ هم من الصفحتين سيدي. شوف اللبس، وين لاقي هذا؟ تقول وين لاقيه؟ شلون شكولات؟ لا سيدك، شنو هاي؟ وين احنا؟ عرف نفسك. سيد زياد. لك شنو زياد؟ زياد كريم. زياد كريم، ايه قول اسمي زياد كريم. سيدي، ايه قول اسمي زياد كريم. لك ابني زي اسمي زياد كريم، قول. سيدي زياد كريم. يا عمرك؟ سيدي سنتين. سنتين؟ سنتين شنو بابا؟ لك شنو هذا؟ هذا وين لاقي؟ شنو سنتين؟ يا خدمتك ابني؟ سيدي خدمتي سيدي 18. 18؟ نعم سيدي. انت 18، لك هذا وين لاقي هذا الحيوان؟ طبعا ابني انت لو غبي لو مطي. سيدي على الصفحتين. هي شيل على الصفحتين، غبي. يا ولد، راح يجي الضابط يقول لك ايش قد عمرك؟ وين كنت؟ راح يجي الضابط، شو يقول لك؟ السلام عليكم. عليكم السلام سيدي.